هي علاش طلعتي؟ تنتسال على واحد الدريه سميتها يسرى. ها؟ تنتسال على واحد البنت تلفه ليا. سميتها يسرى، باغي ندير النداء ديالي. بغينا شي ولد الناس يقبل على هاد السيده، باغا تخدم، هذا باغي تقبل عليها، مرحبا. وكاين صيفط كيطلع على اوروبا، صيفط الحبس بحال هذا النوع هذا. ونطلع دابا تجي في اوروبا، شو كيداير بعدا؟ الكاميرا وناقش الموضوع، دير على الكاميرا وناقش، ما عندناش مشكل. ولا ما تبقاش تقولوا كلام وانت ما قادرش تبان، فهمتي؟ انت خايف، انت عمرك تكون خايف. تبغي توصل شي message وصلو بوجهك، عمرك دير هاد القضية لانك كتبين لينا بانك خايف. اللي باغي يتزوج، انا راه ما طالبش منك تطلع تعطينا رسالة وتعطينا، حنا ما تنديروش الدعوه، حنا ما طالعينش ننصحوا بعضياتنا، حنا دايرين برنامج الزواج. مهتم، انا كنقول لك ما مهتم هو اللي طلع. السلام عليكم. السلام عليكم. دير اخر الكاميرا ديالك. صيفط علي رفقي. تفضل اسيدي. رفقي مزيان. مسح اخا ديك الكاميرا، الله يرحم والدين. كلشي بخير. مسح اخا ديك الكاميرا ديالك. هي الاولى. مزيان دابا رفقي. مزيان اسيدي، كي داير؟ بخير. الصحة مزيان. منور تبارك الله. الله يبارك فيك رفقي، عندي عزيز رفقي بزاف. الله يحفظك اخويا، الله يعز بك اخويا، شكرا. الله يطولنا في عمرك. اللهم امين، شكرا اخويا، الله يكبر بك. قول لي اخويا، باغي تهتم بهاد السيده؟ انا يلاه دخلت رفقي، والله ما سامع شي حاجة، يلاه دخلت سميتو مازال ما عرف والو. هكا كي دار ما يعرف والو، ما يمكنناش خلينا تسمع النداءات وطلع مع الجاي ان شاء الله. واخا. شكرا لك، شكرا لك. كيبان لي تا هو راه كان ناعس، كان راقد، كيبان لي كان راقد. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. سير بن بخير. هبط انت، طلع اخويا. اللي باغي يتزوج بهاد السيدة، غنعاودوا اخر نداء. سلمى 23 عام، ساكنة في فاس، مهتمة بشي ولد الناس ما بين 25 و 28 عام. طلع اخويا نشوفوا هاد السيد هذا. السيد هذا فين طلع؟ خلينا نطلعوا الناس اللي ما عمرهم مازال ما طلعوش، نطلعوا شي واحد ما عمره ما طلع مهتم. طلع سي احمد، طلع. السلام عليكم. كي داير السي رفقي؟ بارك الله فيك اخي، بارك الله فيك، مرحبا. كي داير السي رفقي؟ بخير. الله يجزيك بخير، بارك الله فيك. يعني كلشي مزيان. مرحبا، تفضل دير الكاميرا ديالك. صيفط لي كاميرا السي رفقي. تفضل. كي داير؟ بخير يعني. الحمد لله خويا. سمعتي النداء ديال السيدة؟ سمعتها اخويا. مقابل بهاد الشروط ديالها؟ لا اخويا ما قابل. هي علاش طلعتي؟ تنتسال على واحد الدريه سميتها يسرى. ها؟ تنتسال على واحد البنت تلفه ليا. سميتها يسرى، باغي ندير النداء ديالي. هي دير النداء ديالك، مرحبا. طيب راه غتشوفني دابا غتعرفني. دير النداء، تفضل. صافي راني درتو دابا، هي غتعرفني. شكرا بزاف السي رفقي وراك عزيز. تفضل. الله يحفظك. مرحبا. اختي شكرا لك. شكرا لك. ثلاثة النداءات طلعوا بحال هكا. شكرا. الميساجات اللي تواصل معاك واللي مهتم راه غادي يتواصل معاك ان شاء الله. تحياتي لك. شكرا بزاف. لا شكرا لك، شكرا. سميتها يسرى، انا عندي مختفون ولا؟ انت راسك مربع بحال هكاك. زوينة هادي. وانت راه كاينين شي وحدين هنا. وانت راه كاينين شي وحدين هنا، شنو نقول لك؟ مصيبة كحلة صح. اجي نطلعوا شي نداء اخر اسيدي.